بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنصلح دفاية من الألف للياء. الدفاية دي دفاية عريقة جدا، صناعة ألمانيا الشرقية، يعني تاريخ الدفاية دي تاريخ. وادي البادج بتاعها اللي اسمها ألمانيا الشرقية. الدفاية دي ايه علاقتها؟ صاحبها بيشكي من السوستة اللي تحت، فاحنا هنقيسها، هنشيك عليها. ادي الافوميتر اللي بشيك بيه. اول حاجه هقيس السلك. ادي السلك اهو، ادي السلك اهو، ادي الطرف الاول الافوميتر اهو، الافوميتر شغال. نجرب الطرف الثاني كده. الفيشه تمام، مفيش اي مشاكل. نركنها على جنب. شغالة تمام، اللي فوق تمام، اللي تحت مش تمام. ودي هي اللي مطلوب انها تتغير. اول خطوة في تغييرها ان انا افكها خالص. دي الشمعة المعطوبة. اول حاجة اطلع المسامير، المسمار ولا مكانه. دايما لما نيجي نفك الحاجة نحافظ على المسامير. هذه السوستة قطر كبير ما ينفعش، لازم تتعاد لفة. دي السوستة بعد ما سخناها وبقت سهل التعامل معاها. نيجي للمرحلة اللي بعد كده. ده سلك بتاع عجلة، سلك عادي يعني ما فيهوش أي حاجة، وده مفك. هربط ده هنا بس كده، هعمل ده كده. طبعا دي السوستة بعد ما سخناها، وده المفك، وده السلك ربطناه. ابتدى عليه اغز السلك دول بتاع ده، لان لازم تطلع بلفه. ما طلعتش بلفه تعمل قوس وما تتلفش، يعني لازم تتفك بطريقه وتتربط برضه بطريقه. طبعا لفينا البتاع ونبتدي نشتغل. ده السلك بعد ما لفيناه، المفروض ان احنا نلفه ده هنا على الفخارة دي. طبعا لازم اخد مقاس بالخيط عشان اشد دي وتوقف. نبدأ بالخيط كده. تمام، عملناها وقفلناها. العدد المستخدمة افوميتر، المغناطيس اللي بلم بيه المسامير، زرادية، مفك والسلك وقصاف. نجرب الدفاية.
تمام وزي الفل، منورة، والشعلة الشعلتين وحرارة ممتازة وشتاء هيكون ظريف إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.